لك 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 ملا صاروخ قدامنا، لك ملا صاروخ. شو هالجسم هيدا؟ لك لك دخيلك عامله حالها انه ما شافتنا عليه، ايه تكبري دخيلك، خدي حامضه. بس بيطلع لها. يعني بيطلع لها، بس ليك وحياة شرفها، ليك يا ماما، ليك يا امه، اذا ما بخليها تيجي لهون تسلم علينا وتعملنا تعظيم سلام، الله لا يخلينا. انت؟ ايه انا بالله. كيف؟ هلا بتشوف كيف. الو؟ ايه حبيبنا؟ شو عملت لي بالشاليه؟ 100,000؟ لا خيي، 100,000 دولار لا ما بتمشي. شو 100,000 دولار؟ بدي 300,000 دولار انا، وعمل له سعر 10,000 دولار حبيبي. انا هذا لك انا بتغدى انا وصاحبتي ب 10,000 دولار، لك التبس 5,000 دولار، هلا جبت 10,000 دولار. 300,000 دولار حبيبي، لا لا عاملين له سعر. ايه طيب بخصوص الارض مليون دولار، لك عاملين له سعر كمان، هي بدنا فيها نحن 1.5 مليون. ايه ايه يلا شوف شغلك، الله معك، موفق. الو مرحبا استاذ، وحياتك بدي هذا الخاتم ابو 5000 دولار. غدا شفناه امبارح انا وهالبنت كده، ايه البنت اللي كانت معي حبته يا اخي. ايه عمول معروف، حطه بهديه، ايه اعمل لي اياه هديه وبعت بدي اياه surprise الها على بيتها دغري. ايه الله معك، موفق موفق. اوف شو بدها هلا، بدها تيجي لهون ركض. اكيد سوسحت على هالحكيات. طبعا. قطف. ايوز. قطف. ايوز. please بتحضروا لي اليخت لانه ضيق خلقي وبدي اطلع كزدوره. يخت؟ مات please الحساب لو سمحت. 20 دولار؟ ايوه. okay. هي 1000 دولار واترك الباقي tips كرمالك. عن جد ميرسي كلك ذوق، ميرسي كلك ذوق. ولا؟ ميرسي. لحظة. هول 200 دولار حساب الطاولة اللي قاعدين عليها هول اثنين الشحادين اللي هونيك. مات مات لو سمحت. نعم شو تريد؟ وحياتك بدي 200 دولار. نعم. 200 دولار اللي اعطيتك اياهم مش هتعطينا اياهم. فشرت. لك شو فشرت؟ شو فشرت؟ شو نحن ما سمعنا هلا كنت عم تقول لك 200 دولار اعطيها الشحادين اللي قاعدين هون، مش هذا شحادين؟ والله يا شباب، والله لك يا شباب، والله يا شباب.